اللي من مصر طبعا ينوروني. خلينا بس نقول يعني ايه انثى خارجيه. الانثى من بره يعني مهما كان عمرك، متزعليش مني انا في الكلام اللي هقوله ده، بس انا بكلمك كلام موضوعي. الانثى مش همها الاول ان انا باكل، الانثى مش همها الاول مضغوطه فاطلع غلبي في الاكل، لا، مضغوطه الاقي لي قنوات شرعيه تانية، مضغوطه اروح ادور اطلع مشاعري السلبيه دي ازاي. الانثى بتشتغل على نفسها دايما، دايما باصه في المرايه، مش مستنيه حد يقول لها انت حلوه ولا وحشه، هي شايفه نفسها، بتقيم نفسها. ايه ده؟ ايه اللي حصل لي؟ زدت ليه؟ ايه اللي حصل لي؟ ايه اللي شكلي عامل؟ ما بنامش كويس، ما باكلش كويس. انت انثى، جمالك ده جزء منك، مفيش انثى تسيب نفسها تتبهدل. تمام؟ يبقى شكلي مهم جدا، وزني مهم جدا في كل مرحله، مفيش حاجه اسمها انا كبرت. الست ما بتكبرش، الست طول العمر تلاقي واحده عندها 50 سنه وواحد مثلا ارمله ولا مطلقه وجاي لها واحد يتجوزها، في واحده تانية 30 محدش عايز يبص لها. الفرق ايه؟ دي انوثتها عارفاها وواضحه وظاهره، والتانية اهملت، صغيره بس اهملت، مش شايفه انها انثى، فقدت في نفسها الثقه، هي داخليا مش شايفه. تمام؟ اهلا فارس، فارس اهلا بيك، منورني، اهلا بكل اللي معايا. طيب، خلينا نكمل كلامنا. العمر رقم، طبعا رقم، يا سوسو، سوسكا، مش عارفة الاسم، متزعليش مني. طيب، خلينا نقول بس ان الانثى هي واخده بالها من تفاصيلها بقى الخارجيه، واخده بالي من قعدتي، واخده بالي من مشيتي. طيب، شكلا وموضوعا بس لا، الانثى وهي متعصبه لازم تبقى انثى. الانثى اللي بتاكل جوزها دي بصريخها وزعيقها دي مش انثى على فكره، ولا ده ذكاء، مش دي الانوثه. الانوثه ان انا ادور حياتي بهدوء. هو ربنا قال ايه؟ انت ايه بالنسبه له؟ سكن وموده ورحمه. اوعوا تنسوا الحاجات دي، سكن وموده ورحمه. مش معنى كده ابراهيم، متشكره جدا ليك، ربنا يكرمك يا رب. سكن وموده ورحمه يعني احتواء. متعصب، اعرف احتويه ازاي، ما اخدش الامور هو متعصب عليا ليه، بتغلط ليه، مش وقته، عاتبيه بعدين. احتوي الاول عصبيته، احتوي زعله. لما يخش عليكي متعصب اعرفي تقولي ايه بانوثه. لا طب اهدى، طب خلاص نتكلم وقت تاني، طب انا هفهمك، واضح انت بس مش قادر تفهمني، خلينا طب نأجل الكلام لمره تانيه. حتى لو بيغلط لقيتيه زاد، ايه طب انا هستأذنك بس معلش، انا خلينا نأجل الكلام، انا هروح اعمل كده شاي تكون هديت ونرجع نتكلم. الانثى اداره، هيتعود عليكي كده. لكن صوت قدام صوت، هنقف اتنين بيتخانقوا لبعض، راجل لراجل، خلاص فقدتي انوثتك. دي نقطة مهمة جدا بتغلطوا فيها أثناء الخيانة. من حقك تزعلي أثناء الخيانة، من حقك تصوري أثناء الخيانة، من حقك تقلبي الدنيا، بس تقلبيها إزاي؟ تقلبيها بذكاء، تقلبيها بحكمة، تقلبيها بصمتك مرعب أكتر من كلامك وصويتك وصريخك وعياطك. والله ما بيجيبوا نتيجة، بيجيب نتيجة أول مرة بس، وبعدين تتوالى الأمور، ولا هيفرق له لا عياطك ولا صريخك ولا سيبان البيت. طب اللي مش عارف يتحكم في العصبية، في طرق برضو بنعملها وجلسات عشان توصلي لمرحلة من الاتزان الانفعالي، ابعتيلي برضو على الرسائل. طبعا يا عبير، قوة الأنثى في صمتها، صمت الكلام، صمت الكلام، كلام جامد ما بيتقلش، ودي ذكاء الأنثى يطلع هنا. مش ربنا قال إن كيدهن عظيم؟ هو الكيد ده مش إن أنا كيد في اللي قدامي اعمل له مكائد، لا، الكيد ده ربنا يقصد ذكائها كبير، الدهاء اللي عندها تقدر توظفه صح في حياتها الزوجيه، تقدر توظفه صح مع جوزها. حبيبي يا فروس، عرفتك حبيب قلبي. فارس طبعا ده ابن اختي، وبحبه جدا، وقلبي كبير اهو من خالته، فسفس وحشتني. هنزل، انا كل مره بنزل البوست على اليوتيوب، حاضر، وهعمل لايف تاني على اليوتيوب قريب برضو عشان اللي مش عارف يتابعني. تمام؟ طيب نكمل في الانثى. اول غلطه بتغلطيها لما بتعرفي بالخيانه رد فعلك، ما بيبقاش رد فعل انثوي. طيب قبل الخيانه بقى، ما بتعرفي فقدتي ايه من انوثتك خلاها خانك؟ اقول لك فقدتي ايه.
انت ربنا خلقك قلنا كتلة مشاعر. ما اخشش انا بقى سوري يعني بعضلاتي كده وداخله بصدري في اي موضوع، اشيل معاك. انا اي حاجه في الدنيا انا عبد الجبار اعرف اعملها، لا. انتي انثى، في حاجات انا ما اقدرش اعملها، ما تقلش من انتي. لو الظروف حطتني. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ياسين اهلا بيك. لو الظروف حطتني، عادل اهلا بيك منورني. لو الظروف حطتني ان انا لازم اشيل، خلاص ده قدر ربنا. الارمله المطلقه خلاص امراه مستقله تعتمد على نفسها، تمام. لكن انا معايا راجل الحمد لله كويس. انا بقى ليه داخله قوي بقلب وكأن الراجل اللي بيصرح مراته ان عمره ما حبها تتصرف ازاي. دي نقطه مهمه قوي، فكريني لو نسيت، فكريني تاني معلش. كوين ماريل، فكريني تاني لو نسيت النقطه دي. انا هخلص بس الموضوع وهمسك، هخش انا في مشاكل الخيانه دلوقتي. الراجل اللي معايا ده بيعمل الحاجات الصعبه، تمام. طيب الحاجات الصعبه، مساء الفل، الحاجات الصعبه دي انا كأنثى ما اقدرش اعملها. من انوثتي ان انا اقول ما اعرفش، من انوثتي ان انا اقول ما اقدرش، من انوثتي ان انا اقول له محتاجالك، مش عيب، محتاجالك، انا ما اقدرش اعمل ده، ينفع تعمله لي؟ مزنوقه في الموضوع ده، حتى لو انت عارفه تفكري وحتى لو انت عارفه تقرري، محتاجالك في الموضوع ده، مش عارفه اوصل للراي الصح، ايه رايك تقول لي ايه؟ ايه الجمال بتاع الانثى اللي هي دايما محسسه جوزها ان هي محتاجاله، ان هي من غيره لا طبعا تفتقد الدعم والامان، رغم انه هي مش مفتقده حاجه. على فكره الانثى كامله. في فرق بين انا حاسه ان انا مش فاقده حاجه وانا استحق كل حاجه جميله، وبين ان انا بهديك الاحساس لا ده انا عايزاك معايا وعايزه اتسند عليك ومبسوطه بوجودك معايا. ايه بلشت بدهان الحيطان وتغيير اللمبات وما بترديش عليا. اهلا يا عبير، ما بردش عليكي ليه؟ بس انا مش فاهمه، يعني مش فاهمه بالظبط تقصدي ايه. وضحي لي برضو، مش فاهمه. فالانثى دايما ما بتاخدش دور مش دورها. الانثى عارفه دورها فين، لكن مش لازم اقوم بكل الادوار. مش لازم هو بيكلمني اقول له ايه ده، ايه تفكيرك ده، تفكير انت بتعرفش تفكر، ايه ده طريقتك دي غلط. دي مش انثى على فكره. الانثى تسمع وتبقى معترضة عن الكلام. طيب يا عبير فهمت غلط، ماشي. الأخت سوري الأنثى تبقى عارفة هي إمتى هتوصل له إنها معترضة. يعني بيحكي لك موضوع، ما تخشيش تهجمي عليه وتقفيش فيه كده. احنا قلنا نبقى ازاي اصدقاء، وبرده دي ليها لايف انا نوهت عنها في فيديوهاتي قبل كده وعامله لها فيديو تاني هنزله. لكن انا بتكلم دلوقتي تبقي انثى ازاي وانتي حاجه مضايقاكي. هو حاجه كل حاجه تعالي في اخر الموضوع طيب تمام. طب ايه رايك بقى لو فكرت في حاجه؟ تسلم لي يا شيمي منورني. ايه رايك لو لوبه اهي. ايه رايك لو فكرت في الموضوع الفلاني، حاسه كده انه ممكن يفيدك، تقدمي نوع من الدعم من بعيد لبعيد. ليه؟ لان الراجل ما بيحبش النصح، ما بيحبش الاوامر، ما بيحبش التوجيه. عموما الراجل محتاج منك الاحترام والاهتمام. من الاحترام انك لما تعترضي باسلوب انثوي، ومن الاهتمام انك لما تلاقيه بيعمل حاجه ممكن تضره تقولي له بس برضه باسلوب انثوي. تمام؟ يبقى دي حاجات مهمه قوي عشان تبقي انثى. خلاص. طب ابقى انثى ازاي كمان؟ ابقى انثى مع جوزي مش بس في الغضب او لو انا معترضه، ابقى انثى كمان قاريه احتياجاته ايه. جه تعبان اريحه، جه زهقان ابعد الولاد شويه، لهم سيبوا بابا يرتاح شويه. حاسه انه محتاج يخرج مع نفسه، اديله وقته. مش معنى كده انه بيخونك على فكره. الانثى ما بتخنقش اللي معاها لانها واثقه في انوثتها. طيب لو الراجل هو اللي حولها الراجل ولغى انوثتها، اوعي تسمحي له. غلطه. احنا بنقول هو اللي حولها، كان فين
الفعل اهو، كان فين رد فعلك لما هو عمل كده؟ ما هو كل فعل ليه رد فعل. قبلت الخطوة الأولى، قبلت الخطوة التانية، غرست. نلوم مين؟ نلوم اللي غرز عشان انتي سمحتي له. لكن لو من الأول أنا ما بعرفش، لو من الأول أنا ما بقدرش، مش هيسمح. الزوجات اللي بتشتكي لي إن جوزها مسافر وهي قاعدة هنا، تمام، أهلا بكل اللي انضموا معايا، تمام، في شغله، تمام، في شغله يبقى معايا بالتليفون. انا عملت الحاجه الفلانيه، عملتها، بس الحقيقه تعبت قوي النهارده. عملتها، اوعي تحسسيني الامور سهله. عملتها بس كنت اتمنى لو انت موجود كان هيفرق معايا بجد. تعبت، انا تعبت، انا محتاجاك، انا مش قادره. مش زن ولا نكد، تتقال حاجه بسيطه. فعلا، بس كان معايا الحقيقه كل المكان اللي كنت فيه كان كلهم رجاله بيخلصوا الحاجات لزوجاتهم وانا الست الوحيده. في جمل تتقال تخلي الراجل نفسه ما يقدرش يخلي مراته في الوضع ده، بس احنا بنكسل نقول وبنكسل نعمل وبنكسل نشتغل على نفسنا، فنقول هو اللي حطني في الوضع ده. كان بيقفل التليفون ومش متقبل ده. ليها طرق، يعني انا مش هقدر افيدك بالتفاصيل في جملة الا لما اعرف الموضوع من ليها طرق. احنا قلنا كل حالة ليها حل بنفصله. لو هو موجود وبيقفل التليفون، في حاجات انا مش هعملها وهجمد قلبي فيها، هي ارجنت مش هجمد. لو هو شغله فعلا ما يقدرش، ومثلا دكتور وعنده حالات ولادة وانتي لازم تشيلي، تمام، هتشيلي بأنوثة، وفي نفس الوقت لازم تشاريه، ولازم لو هو مقدر، دي حاجة هتبسطك جدا. خلاص، لو هو مقدر يبقى جميل، يبقى هو مقدر ان انت جايه على انوثتك. اهم حاجه يبقى مقدر. ما هو الانثى ممكن تشيل لو مع جوزها وظروفه صعبه، طبعا تشيل، بس هو مقدر ولا هو مش مقدر؟ هو ده اللي يفرق مع الانثى. طيب هاي كلمت كتير وقلت له مش هقدر، في حاجات ليك وحاجات عليك. عارفه انك اتكلمتي كتير، بس اتكلمتي ازاي واتكلمتي في انهي وقت؟ وقبل ما اتكلم كسبته الاول ولا ما كسبتوش؟ ليه رصيد عنده ولا ملوش؟ يا جماعه العلاقه بين الراجل ومراته مش كل اتنين زي بعض. احنا بتقيسوها كده بالشكل الخارجي، لا، كل اتنين علاقتهم منفصله. يعني كل اتنين قريبين قوي. في زوجين تقليديين جدا، مفيش مشاعر اصلا، في حياه ماشيه. في زوجين بعاد عن بعض اصلا، هو في حته تانية وهي في حته تانية. في زوجة عارفة ان زوجها مش بيحبها، هو خلاص مش بيحبها وقال لها كده زي الكلام اللي اتقالي، هي اختيارها انها تكمل لظروف مادية، خلاص. ده بقى مش هستنى منه حاجة، ده ليه طريقة تانية. طالما انت ما بتحبنيش اوكي، بس مستلزمات الحياة لازم تعملها. انا مش هعمل اكتر من اني ام الولاد دي. في طريقة بكلم بيها الراجل بطريقته هو، بفكره هو. بيحبني هياخد عيني، ما بيحبنيش هرجع 3 خطوات لورا. احنا الستات ما عندناش الاوبشن ده. اتجوزت هحبه طول العمر، يسيبني احبه، يخوني احبه، يبعد عني احبه، يقول لي ما بحبكيش احبه، قلبها مكسور احبه. مين اللي قال الكلام ده؟ مين اللي قال؟ بيحبني احبك، هتاخد عيني وهديك اكتر. ما بيحبنيش وبعد، خلاص انا كمان هبعد. قلت لي مالكيش وجود في حياتي، تمام، انت اللي اخترت. نعمه واتسحبت منك، وانا قلت الكلام ده قبل كده. خلاص انا نعمه وانا عارفه ان انا استحق ومقدره نفسي، ظروفي مخلياني اكمل. اللي مش قادر، اللي عندها ظروف كويسه بتمشي، كرامتي. واللي ما عندهاش بتحافظ على كرامتها بانها سحبت نفسها منه وقلبها وبتاخد قرارات. شيل بقى انت الجزئيات دي، مش شيلها. ما هو في الاخر خان وادى الست التانية مشاعر احتاجه منه كتير، وفي الاخر رجع بس قال انه عمره ما حبني. لا انت محتاجه، بصي يعني انت محتاجه بقى، واضح ان مشكلتك كبيره، ليها تفاصيل كتيره. في حالات يا جماعه، يعني انا برد بس في حالات انتوا بتعتقدوا انه الرد في كلمتين. لا، الرد مش في كلمتين. الرد ما بقولك اشتغلي على نفسك، ده شغل بجد. دي يعني بنحلل، بقعد اسمع كده منها في الجلسات المشكله بالظبط. طب هو بسالها عن اسئله، هو وبنعرف النقطه. هما في نقطه عاده بتبقى مش راكبه على بعض بين الاثنين، يعني في تفصيله وجزئيه حتى هي تبقى ممكن مش شايفاها، بنطلعها. الحل بيبقى فيها. الحل مش انه خانها ولا انه ما بيحبهاش. على فكره الحب بيتولد تاني،
بيتولد تاني طبعا. اوعي تفتكري ان كل زرعه بتزرعيها وبتسقيها مش هتطلع، هتطلع بس تتزرع صح في الوقت الصح بالطريقه الصح. لكن اخد الكلام كده ونصايح الستات لبعض ونقعد نعيط عمره ما بيؤدي لحل. الحل الحقيقي انك تبقي بمساعده حد يقولك المشكله فين، يقولك انت محتاجه ايه عشان تعدي الازمه دي. اللي اشتغل صح وصل، اللي ما اشتغلش صح للاسف قاعد مكانه زعلان ومجروح ومش قادر يتخطى الازمه. نور، انا اكتشفت زوجي بيخوني قبل سنه، عنده علاقه وانا ضحيه ومش قادره اتخطى الموضوع، عندي طفل. طب يا نور، عنده علاقه قبل جوازه، طب انت ضحيه؟ هي نظرتك لنفسك انك ضحيه، ضحيه ليه؟ يعني هو كان عنده علاقه قبل الجواز، قبل الجواز ده مش بتاعك خالص، انتوا خلاص اتجوزتوا بقى بتاعك دلوقتي خلاص، ومفيش حد بتاع حد عموما، احنا ما بنمضيش على عقد ملكيه. قبل الجواز مش بتاعك، فانت كونك شايفه نفسك ضحيه، انت محتاجه تشتغلي على نفسك، انت محتاجه تتخطي اصلا انك ضحيه. الراجل اللي بيرتبط بكذا بنت مع بعض ده يستاهل ايه؟ لا، ما بنقيمش يستاهل ايه. يعني انا ما بقيمش الراجل يستاهل او ما يستاهلش. الراجل اللي بيرتبط بكذا بنت مع بعض يا اما هو عنده يعني سوري هسميها فراغ وشيء من زواغة العين وشيء من عدم المبدأ وشيء من انه ما بيراعيش ربنا، لانه بيعلق بنات بيه وبيخون مراته في نفس الوقت. الراجل ده عنده مشكلة نفسية. اللي يرتبط بكذا واحدة ويقعد يتنقل بكلام من هنا لهنا ده راجل نفسيا عنده اضطراب نفسي. مفيش راجل محترم مشغول بحياته وبيته وشغله وهتلاقيه بيتنطط من واحدة لواحدة. عادة الخيانات لو هو كده هتلاقيه بيحب واحدة وهي اللي واخداه في سكة، لكن اللي بيتنطط ده عنده اضطراب نفسي وعنده زواغة عين وأدمن هذه العلاقات، فده مشكلة لازم يتعالج منها. لو أنا زوجته وعشيقته بتسمعنا طول الوقت، ولو أنا زوجة وعشيقته يعني إيه عشيقته بتسمعكم طول الوقت يا مي؟ أنا مش فاهمة، بيسجل لها يعني؟ غير مقبول طبعا. وأنتي ساكتة ليه؟ فين رد فعلك؟ في حاجة عدت مني أنا ما قريتهاش، قوليها لي تاني يا كوين. مش فاكرة كوين إيه بالظبط. مش قنوع، مش فاهمة يعني إيه مش قنوع. مش قنوع، مش مكتفي بواحدة يعني. حفظنا كرامتنا ومشينا وكل اللي وفروا عملوا مجهودنا في 17 سنة ادوا للزوجة الجديدة على الجاهز. اوعي تزعلي على راجل باعك وطلقك ومشيتي، اوعي تزعلي وافتكري انه يغني كل من ساعته. انت مش عارفه الجاي بتاعك شكله ايه، احسن ما تقعدي عندك احتراق نفسي. مين اللي قال ان الطلاق نهايه الدنيا؟ مين اللي قال انه مش هيعمل كده في الجديده؟ جوزي بيخوني مع بنت شغال عنده، ولما كرشته مش راضي يصرف عليا وعمل لي يعني كرشته يعني ايه؟ طردتيه يعني ولا طردتيها؟ وعمل لي بلوك. ما هو ده مش اسلوب انثوي، يعني كرشته دي مش اسلوب انثوي. ما تزعليش من طردتيه هو ولا طردتيها هي، وضحي لي. انا قلت الانثى تزعل بطريقه ما توصلش الامور لحاجه رهيبه. في حد قال لي سلام بس الكلام راح. ايه اللي هو ازاي؟ ايه اللي هو ازاي يا مي؟ مش فاهمه رد فعلك يا مي. لو يعني اللي هو ازاي بتسمعك ازاي عشقته دي. لو عايزه اتواصل مع حضرتك اتواصل على ايه؟ على رسائل التيك توك يا كوين. عملت مشاكل كتير واديت الطلاق بس هو بينكر قدام الناس بسبب عدم وجود دليل. ما هو طبعا الست الذكيه ما تواجهش الا بدليل. اوعي تواجهي راجل خاين من غير دليل، هيقلب عليكي الترابيزه. دكتوره زوجك مستمر بعلاقه جنسيه معاها، انا معلش انا اسفه المشكله راحت مني، يعني هو الشريط عيد نفسه تاني دلوقتي. الفؤاد طبعا مش اخر الدنيا الطلاق. الفؤاد برافو عليكي، لا مش اخر الدنيا. بالعكس ربنا ساعات بيغنيها يا اما بحد افضل يا اما بيفتح لها باب. هي يعني اهم حاجه تخرج من البير المظلم اللي هي فيه، اللي مكمله او اللي قررت تطلق او اللي قاعده. ما بنقولش اتطلقي، بس الراجل اللي فرط وطلق بسهوله ما نبكيش عليه. خلاص انا عارفه ان انا ست في اي وضع مع ست انثى، انا انثى، وانا طالما شغاله على نفسي ما مرمطتش نفسي مع الراجل ده، ما اتبهدلتش، فخلاص انا عارفه ان انا استحق. استحقاقي عالي. كل ما استحقاقك عالي كل ما تقديرك لنفسك عالي. ما بتحسيش ان الطلاق اخر الدنيا. هو قال لي انا اتجوزتها فطلعت له الشنطه لمامته.
آه وبعدين بعد ما طلعتي بقى الشنطه لمامته، دي ستيب 1 انفعالك جابت كده. طب ستيب 2 هيعمل ايه؟ الوضع قائم، هو لسه متجوزها، كان المفروض تقعدي معاه وتتكلمي معاه وتحطوا النقط على الحروف. انت بس في لحظه غضب شويه كده كلميه وقولي له انا عايزاك نخرج نتكلم، الدنيا هتستمر وتشوفي انت قادره على ايه، هكمل ولا هسيبك. في حاجات كده ما بتقبلش حل مايع، يا معاه يا مش معاه، يعني على حسب، وتحسبي طبعا ظروفك الماديه والاجتماعيه. ولو معاك وانا زعلانه هبقى معاك، بس انا مثلا خلاص مش هبقى مراتك، انت هتقولي ما يرضيكي، تفرضي شروطك اللي تكملي بيها، وهي مش شروط بس الوضع اللي يريحك. انا زوج الحمد لله مش ناقصني حاجه وكافحت معاه كتير، بس اعجب ببنت صاحبه المصنع اللي شغال فيه، وانا لحد دلوقتي مش قادره اسامحه او احبه زي الاول. بصي يا كاميليا، الستات بتسامح، بس تاخدي الطريق الصح اللي تعرفي تسامحي بيه. اعمل ايه؟ في جلسات بنعملها عشان نحرر المشاعر السلبيه، في جلسات بنعملها عشان نساعد الست تسامح. الست بتعتقد انها هتاخد قرار المسامحه تسامح، لا، لان العقل اللاواعي خلاص حط في السوفت وير قلم مطلعه طاقه سلبيه. كل ما يعمل حاجه حلوه تلاقيه عينيها كده ودماغها جابت افكار والحاجات القديمه، وتقول لنفسها سامحتك ازاي، وتقوم عايده الشريط تاني، ده انت عملته، ده حتى لو ما قالتوش ببقها بتقوله بعينيها وافكارها، طلع طاقه سلبيه تبعده. لا، الست اللي في وضع زي ده محتاجه جلسات عشان تهدى وتطلع الطاقه السلبيه وتطلع الخبره المؤلمه اللي حصلت لها. الخيانه ألمها بيكسر القلب. ابعتيلي على رسائل التيك توك وهتعرفي كل تفاصيل الجلسات. اللي عايز يعرف تفاصيل الجلسات يبعتلي على رسائل التيك توك، تمام؟ وانا برد على كل الناس اللي بتبعتلي. خلاص، محتاجه تشتغلي على نفسك عشان تحرري الطاقه السلبيه اللي اتخزنت. الطاقه السلبيه هتفضل تطلع عليه، يبعد اكتر ويلاقي راحته مع اللي بيخونها. لو ما عرفتيش تحرريها صح، لو ما اشتغلتيش على نفسك صح، هتفضل الطاقة السلبية دي حائط سد بيه. حتى لو جوزك اتعدل هتخليه يروح يخونك تاني. اشتغلي صح عشان تحرري الطاقة السلبية، يبقى بينكم طاقة إيجابية. هو حتى هيلاقيكي اتغيرتي، هيرجع لك تاني. يعني في يا جماعة أرجوكم، الخيانة مرتبطة بالتعلق. اتعلقتي قوي خانك. مفيش واحدة بتبعت لي إلا لما، يعني في الجلسات أول البداية بسمع 3 كلمات. كل الحالات اللي بعملها جلسات، جوزي بيحبني قوي، طيب قوي، حنين قوي، بس وانا اتعلقت بيه قوي، وهو زي ابويا، وهو زي مش عارف مين، وعمره ما كنت افكر، وكان راجل. الماسكه القوي دي اللي بنمسكها فيه قوي، بعد فتره هو اللا شعور عايز يفك، خلاص زهق، بخنقه، لان اللا شعور ببقى راحه معاه كل حته، عايز اعرف عنه كل حاجه. ده تعمليه بانوثه، هو يجي يقول لي لوحده، ما قالش اصبر كده ومسأل مين كلمك، هو ده كان عايز منك ايه، هو انت خارج رايح فين، هو انت هتقعد للساعه كام، هو انت، سيبيه هو يقول، اديله بس فرصه. انت مش الشاويش ولا المخبر، اللي بتعملوه ده بيزهق الرجاله. موضوع الخيانه مستمر طول ما انت مش عارفه توقفي. موضوع الخيانه هيفضل لاي ست مستمر في حياتها طول ما انت مش عارفه تشتغلي على نفسك. اول حاجه بنعملها، اول جلسه بعد ما بسمع السي في كده وتاريخ الحاله بالظبط، بقول لها حاجات كده تروح تعملها وترجع لي، تمام؟ نبتدي نفك الموضوع ونعرف ونشتغل. احيانا بتبقى هي غلطانه وسبب، واحيانا بتبقى السبب من عند الراجل. بس تاني مره لما بتشتغل على نفسها تبتدي تقول لي ايه، تصدقي ده اتغير، ده عمل النهارده كذا، تصدقي ده النهارده شافني قال لي مالك كذا. يبقى معنى كده انك لما بتشتغلي صح على نفسك، الراجل اوعي تفتكري انه مش شايفك، هو بيخون بره عشان انت على نفس الوضع وقاعده على نفس الحاله. لما بتتغيري وبيرجع يلاقي في حاجه، بيبتدي يبص، الروتين اللي هو متعود عليه مش موجود، الست الكئيبه مش موجوده، الست اللي قاعده تفكرني بخياناتي مش هي دي، الست دي قامت فجاه ومهتميه بنفسها ودنيتها. يبقى لما بتشتغلي على نفسك صح بتعرفي ترجعيه صح، تمام؟ عياطكم من فضلكم مش حل، النكد مش حل، تأنيبك ليه وعتابك المستمر بيكسر العلاقة تماما. يعني انتوا يبقى في كسر في القلب،
خلاص نفضل نأنب ونعاتب انا كل ما اعرف أنب وعاتب؟ لا، هو الموضوع مزيج ما بين عرفت ومعايا ادله، واجهته ازاي، قال لي هيخون او مش هيخون، ما واجهتش خالص وهشتغل على نفسي، واجهت والامور بينا اتأزمت وهشتغل على نفسي. ليها طرق كتير، ليها طرق كتير، وكل طريقة وحالة ليها علاج مختلف عن التاني. تمام؟ يعني الخيانة اوعي تفتكري انك الخيانة بتتحل بانه في فيديو انا نزلته النهاردة او امبارح بانه جه طبطب عليا وطيرني من الفرح وقال لي وقال لي وقال لي لمدة. مش هيفضل يعمل كده كتير. هو رجع لك خلاص هيرجع عادي. اول ما يرجع عادي ويروح عليك الباطن اوتوماتيك هيقول لك ايه؟ بس قاعد ساكت تلاقيه بيفكر فيها، ماسك موبايله ده شهور بيكلم حد، تقوم الخبره اللي فاتت كلها تهب عليكي، تطلع عليكي عصبيه ومش طايقاه ومنرفزه. هو بيحس ده، فتلاقي المشكله زادت والمشكله اتعقدت والمشكله بقت ملهاش حل. تسلمي يا نور. بتبسط قوي على فكرة، بتبسط جدا من كل البنات والستات اللي بتشتغل على نفسها صح، ببقى فخورة بيهم. يعني غالبا الحالة اللي بتبقى معايا وبتابع معاها لو حصل حاجة ببعت لها فويس كده، لا فخورة بيكي، يعني فخورة بيكي اتغيرتي، فخورة برد فعلك. لكن اكتر حاجة بتزعلني الست المكتفية، وبعرفها من اول تون الصوت. الو، الطاقة السلبية بتبقى قتلاها. الست اللي تخزن فيها الطاقة السلبية بالمنظر ده، طب هي عاملة ايه مع جوزها؟ هيخش البيت حتى طاقة البيت ايه؟ انا عارفة ان هو خرب الدنيا بخيانته، طب انتي مقررة تستمري. طالما قررتي تستمري، استمر الحياة بجودتها الحلوة، استمر في حياة انا مبسوطة فيها. انا مش انا وهو، في فرق بين في الجواز انا وهو مبسوطين. طيب ربنا ما ارادش ان انا وهو نكون مبسوطين، خلاص انا بقى ابقى مبسوطه طالما ما عنديش اوبشن ان انا اتطلق، ظروفي حاكمه عليا ان انا مش هتطلق، يبقى انا ابقى مبسوطه، انا اطلعه من دماغي، انا ما بقاش متعلقه بيه. انا ليه ماسكه في واحد بيذبحني بسكينه تلمة؟ ما ادور لي على طريقه اطلعه من دماغي ومن مشاعري وارتاح. موجود هتعرفي تتبسطي بطرق صح وساعتها صدقيني لما بيلاقيكي مش محتاجه له، لما بيلاقيكي مش متعلقه بيه، لما بيلاقيكي ازدادتي جمالا وحلاوه، بيفرق مع الراجل جدا. اهلا بيكي. طب يعني هنحاول نتواصل مع بعض، ابعتيلي على رسائل التيك توك وهنشوف الحل ايه، ان شاء الله هنلاقي حل. ازاي اطلعه من دماغي؟ ليها جلسات يا نور. انت فاكره ان انا يعني هو انا مش بخش زي العفريت باخده كده من دماغي، لا ليها جلسات بنخش للعقل الباطن بتتعمل، وليها شغل بتعمليه كل يوم، وليها مده محدده. بعد المده دي انت بتتغيري على فكره، بس تصبري على نفسك. الخطوات ما بتبقاش زي ما انتم متخيلين زرار كده الدنيا تتحل، ده شغل بناخد وقت فيه وبتوصلي على فكره. طيب اهو حد معايا، نوره هي قالت لي انا بعد خيانته سويت الكلام ده. ما هو انا يا جماعه والله مش طالعه اقول لكم خزعبلات، انا معايا حالات نجحت فعلا، انا معايا سيدات قدرت والحقيقه ازدادت جمالا وحلاوه بعد الخيانه. الخيانه خلتها تكتشف نفسها. في ستات اشتغلت على نفسها ونجحت، لقت نفسها في مجال ما كانتش متخيله، بس ادت لنفسها الوقت. الخيانه بتدي للست الوقت، بتبعد بقى عن الراجل شويه، تدي وقت لنفسها اكتر. اهتمي بنفسك وبحالك. خلاص ايوه برافو عليه، اهتم بنفسي بحالي، مش على طول تعبانه. اللي تعبانه نفسيته تعبانه محتاج يعمل جلسات يحرر بيها المشاعر السلبيه اللي جوه. للاسف صح، بس لو الوضع مختلف وصعب تعيش معاه، بالذات لو الزوج الخاين ده بيستخدم طرق شيطانيه لعدم كشفه. يا ستي خلاص انت عرفتي انه خاين، مصره تكشفيه ليه تاني؟ سيبيه. انت ما زلتي برضو بتجري وراه وناسيه نفسك. انت مقتنعه ان اللي انا بقوله صح، بس انت في سكه تانية خالص. سامعه صح بس بجري وراه عايزه اكشفه. سيبيه. هو لما يحس انك خلاص مش عايزه تكشفيه، هو لما يحس انك انت شايفه استحقيتي وقتك ده حقك، اول ما تلاقي نفسك عايزه تكشفيه لا مش هتبقى عصبي. انا عايزه اعيش حياتي مبسوطه. بتكسبي ايه لما بتكشفيه؟ خلاص الخاين خاين، مش محتاجه تكشفي اكتر من كده. تطلعي من دماغك وتعيشي وتتبسطي وتشتغلي بيه. ايوه او حد معايا بس الاسم راح.
طيب ابعتيلي اللي عايزه تعرف تعمل جلسات، ابعتيلي على الرسائل وانا معاكي وهنوصل ان شاء الله لحل. نزل منشوري بمدى فقدانه لعشقته والشيخ لها بعد الخيانه والاعتذار. بصوا بقى يا جماعه، عشان بس ايه سقف طموحاتكم بيبقى عالي قوي. هو بيخون ويعتذر، مش معنى كده انه مش هيخون تاني. اي واحد اهو بتسمعني بيخون عاده، يعني قليلين من الرجاله اللي بيوقف الموضوع ده. بياخد وقت على فكره. الراجل لما بيحس ان بيته بينهار بجد وقتها بيفوق. لكن هي بقى الست بتعتقد خان واعتذر، اصل انت لسه كده معناه انك متعلقه بيه. خان واعتذر ورجع خانك تاني، اتوجعتي طهرتي حقك طبعا، ما اقدرش الومك. اعمل ايه؟ اشتغل على نفسي وافك تعلقي بالراجل ده. الراجل اللي بيبقى حاسس ان مراته متعلقه بيه كده بيبقى بطنه بطيخه صيفي، بيروح يخونها يا سلام بمنتهى الاريحيه. ليه؟ ضامن رد فعلها، ضامن وجودها، ضامن بتحبني قوي، ضامن ما تعرفش تتصرف من غيري، ضامن مادياتها مش هتسمح تتطلق، ضامن كل حاجه، ضامن اتغير شكلها ما بقتش احلى حاجه مين هيبص لها، ضامن زادت في الوزن قوي وليا مليون مبرر. اشتغلي على نفسك للمره المليون. الجلسات لما بقعد بسال الست وزنك قد ايه، جسمك قد ايه، زدتي ولا ما زدتيش. حاجات مهمه تنقلي الصوره، عشان خاطر استحقاقك وتقديرك النفسي بيجي من الحاجات دي. انا ما بحلو ليا مش ليه. الست بتعتقد بقول لها حلوي عشان هو يبص لها، لا، احلو عشان انا اشوف ان انا استحق. وطالما انت مش شايف ان انا استحق، انا بقى شايفه ان انا استحق، فانت خلاص مش فارق لي. وبالعكس بتشوفيه بعين تانية، بتشوفي بقى انت العيوب اللي ما كانتش باينه. انا زوجي مش بيخوني بس مهمل فيا جدا، مش شايفني اصلا ولا هي مهتمه لدرجه ان مفيش علاقه خالص. طيب دي برضو ليها تفاصيل كتير. يعني ابعتيلي على الرسائل كده، بس هي ليها تفاصيل وليها برضو كلام سهل. لا مش كلام سهل، انا ما بقولش كلام سهل، انا بقول كلام على ارض الواقع بيحصل فعلا. بس للاسف انتوا بتختاروا منطقه الراحه، انتوا بتختاروا ما تتعبوش. على فكره ان انا اقبل وجعي واعيط واقبل اقدر افك التعلق بالخيانه، بس انا ابغي حياتي معاه ما ابغي انفصل. ايوه على فكره فك التعلق، مين اللي قال لما تفكي تعلقك بيه انك هتطلقي؟ فكي تعلقك بيه عشان يرجع لك تاني بطريقه صح. انت يعني افهموني صح، فك التعلق مش معناه ان انا ببعد عنه بسيبه، لا، فك التعلق النفسي. ما هو الحب ده مش تعلق، الحب الصح ملوش علاقه بالتعلق. الحب الصح ان جوزي وهو مسافر انا بحبه، جوزي وهو بعيد انا مطمن، انا مراته بعيده هو مطمن. اما تعلقنا ببعض ويبعد عني احس ان انا مش مظبوطه، احس ان انا متبرجله. ليه؟ اتعودت انه يعني يهتم بيا كل يوم، تحصل لي برجله نفسيه زي الادمان. فلما يجي يخوني وينسحب وما يدينيش الاهتمام اللي انا بقالي سنين متعوداه، اتبرجل واتوتر واتعب واجري وراه اشوف هو بيعمل ايه. ما انا متعلقه مريضه، يعني مدمنه حب منه واهتمام منه، ما بيدينيش ده. توتري ده هو اللي عامل الازمه ويخليه يخون اكتر. افك بقى تعلقي منه، اعرف احبه ازاي صح. وده برضو احنا بنقوله في الجلسات. ايه للاسف عملت كده، بس البنت دي بتفضل تخطط ازاي تدمرني وبينفذ ده، فكنت طول الوقت عاوزه اكشف. لا، بصي، اما برمي حمولي على الله واحنا بنشتغل على نفسنا، قبل ما اشتغل على نفسي اعرف ان ربنا كاتب لي الحياه دي، كاتب لي ان انا ابقى مع الراجل ده، وربنا كاتب ان انا هتوجع، وربنا لا يكلف الله نفسا الا وسعها. عارف ان انا اقدر اتحمل الوجع ده، وربنا عنده الحل لما هلجأ له وادعي. مفيش حد هيأذيكي ولا هيضايقك ولا طول ما انت مع ربنا وبتدعيه في الثلث الاخير من الليل وبشتغل. ما هو ربنا قال اسعى وبسعى يا رب اهو ان انا اخلص نفسي من مشاعري، وبسعى يا رب اهو ان انا الخيانه ما تسيطرش عليا. اما هعمل كل الكوكتيل ده صح، ولا هيهمك هو بيعمل ايه. انا جوزي اتجوز عليها عشان انا مش بخلف ومش عايز يسيبني ولا انا. طب يا حبيبتي خلاص، يعني يا نور عندي جلسات فك التعلق، ما انا عماله اقول اهو نعمل الجلسات دي. على فكره انا جوزي اللي عايز جلسات فك التعلق يبعت لي. على فكره اللي ربنا ما رزقهاش بولاد وعايزه تستمر مع جوزها وعايز يحافظ عليها وعايز اطفال وفي اتفاق بينهم، ما هو ربنا حلل الجواز في الحالات دي على فكره، وانت راضيه ربنا يسعدك يا رب. وعلى فكره ممكن تبقي في قلبه، يعني مش معنى ان الجوازه انك طلعتي من قلبه،
فك التعلق كعبير ليه جلسات وليه طرق، ما ينفعش تتقال كده، وحسب درجة تعلقك، وليه طرق بنعملها في الجلسات، وليه شغل بتعمليه وبتتابعيه عشان ما ادور اللي عايز جلسات فك التعلق. الاسئله اللي جايه لي يبعت لي على رسائل التيك توك، يتواصل معايا وهقول له الطريقه الدنيا هتمشي ازاي. الخيانه صعبه جدا وجرح الاثر مش، ايوه طبعا الخيانه صعبه جدا جدا يا دكتور خالد، جدا ومؤلمه، والحقيقه انها بتذبح الست. لكن نقف مذبوحين ولا نقف كده يعني؟ لا نقف. انا مش هفضل طول العمر واقعه وسايبه اثرها. حتى وانا بعالج الاثر بيبقى ندبه خفيفه، غير اما بيبقى جرح مستمر ما بيقفلش. احنا بنحاول نخليه حاجه بسيطه، وانا دايما بقول مع حق النسيان لا ما بنساش، بس تبقى حاجه كده عشان عيني من بعيد لبعيد ابقى متابعه. طب يعني افك التعلق فلاور وابقى مكبره منه، ما هو ما هيصدق اني مطنشاويش حياته يخون. انا ما قلتش ان فك التعلق يا جماعه بليز، بس انتوا بتفهموا التعبيرات غلط. فك التعلق مش معنى كده اكبر دماغي منه، ده انا بقول لك كوني انثى الاول عشان ما تدوش فرصه تفكي تعلقك منه، يعني تتعاملي معاه وتعملي اللي عليكي من غير ما يوجعك، من غير ما دماغك تقول لك ده خانك، ده عمل وعمل فنكدي عليه. لا، فك التعلق انك يشوفك نجمه منوره في حياته. فك التعلق انه يحس ان انت مش ماسكه في رقبته خانقاه، بتحبيه صح. ده فك التعلق. مش اصل في مقوله ثانيه بيقولوها الستات، كبري دماغك منه وسيبيه وعيشي حياتك. ده ملوش علاقه بفك التعلق. ده ليه سيبي الرباط خالص يهيص وروحي انت حبيبتي مع لا، انا ما بقولش الكلام ده. بقول فك التعلق المرضي اللي في عقلك الباطن اللي ماسك فيه. الموضوع لو وصل لانه بيتجسس بكل الطرق، حتى الفون هو بيخون، ازاي تعيش؟ ما هو الراجل اللي بيخون ربنا بيقلب عليه نفسه للاسف، بيبقى شاكك في كل الناس اللي حواليه. فده للاسف حاله مرضيه ليها طرق وعلاج. يعني استعيني لو انت عايزه يعني تتواصلي معايا، لان الموضوع ده مش موضوع كلمتين، دي حاله مرضيه، لانه بيتجسس ليه وايه اللي وصله للمرحله دي. الحمد لله في رجاله فاهمه على فكره يا فلاور كتير. متى يخف الم الخيانه؟ انا ما زلت تعبانه ومصبوحه من اشهر. بيخف لما تشتغلي على نفسك صح. بيخف لما، انا الاسم مش واضح لي مين اللي بعت الرساله، بس الاسم الالم الخيانه بيخف لما بتشتغلي على نفسك صح، لما بتحرري المشاعر السلبيه بالجلسات اللي كنت بقول عليها، لما بتفكي تعلق منه، لما بتحسي بقيمه نفسك، لما بتحسي لاستحقاقك لكل حاجه حلوه، وان الخيانه دي لعيب فيه هو مش لعيب فيكي انت. الخيانه يا جماعه عيب في الراجل، لا تدين الست، بالعكس الست تفخر بانها ما خانتش. طيب ما نقلب الامر، هل الراجل هيوافق ان زوجته تخونه؟ على فكره معايا حالات من الرجاله بتبقى الزوجه، ما هي الزوجه بني ادم على فكره دكتور خالد، يعني الزوجه بني ادم وارد انها تخون وحسب مقدار الخيانه. مش ببيح ده طبعا، المفروض امه ارقى من كده، لكن لو حصل خانت وندمت ورجعت لجوزها واخد كل التعهدات واخد كل الالتزامات انها ما ترجعش للي عملته ده، بيرجعوا على فكره وبيرجعوا كويسين جدا. في دماغ رجاله محترمه ومثقفه وعاليه ويبقى هدفها بيتها واولادها، وبتبقى الست دي في الاصل كويسه جدا، بس حصل منها زله، فالراجل بيقدر الكلام ده على فكره. ما هي الزوجه انسانه، هو الراجل انسان والزوجه مش انسانه، الاثنين بني ادمين، ومعايا حالات على فكره وعدوا الموضوع ده. انا بكشف زوجي بيخوني لما بلاقيه بيتجسس عليا ويشك فيا، بعرف الحقيقه برافو عليكي فلاور، وده فعلا اول ما تلاقيه شك فيكي ورمى الاتهامات عليكي تعرفي ان هو بيداري على اللي بيعمله. دي حيله جامده جدا بيعملوها متمرسي الخيانه، ده حقيقي. طب انا عرفت وواجهت واتحجج اني اهملت في نفسي وبيتي واتفقنا نصلح، بس اكتشفت انه مستمر معاه. ما بصي بقى، عرفتي واجهتيه جميل وقال لك ده راجل محترم، صلحت في نفسي، صلحتي ازاي؟ من منظورك انتي، تمام؟ هو وارد ان عايزاكوا تقروا اللي ورا الكلام، وارد يكون يقصد مش بس شكلا، فكرا ومضمونا وموضوعا. واشتغلي على نفسك صح وفكي التعلق واعرفي استحقاقك، وانتي هتعرفي ترجعيه تاني. فكرة الراجل دائما وابدا لما بيخاروه ولاءه لمراته ام ولاده
حالات قليله قوي اللي بيبقى كاره يعني. لكن عاده الراجل لما بيخون هو ولاءه لمراته ولاده، وعاده بيجي له تايم كده هو لوحده بيزهد وبيرجع. مش ببرر الخيانه، بس في زوجات كتيره ما تقدرش تتطلق. اللي بتقدر دي خلاص عقدت العزم. بس حتى في زوجات مش قادره تتطلق من كتر تعلقها بجوزها. فكي تعلقك بيه عشان تقدري تاخدي القرار الصح في حياتك، عشان تقدري تعامليه المعامله الصح اللي تخليه تجبريه انه يحترمك. يعني حتى لو بيخونك يحترمك، مش بيخونك يقول لك انا بخونك، اذا كان عاجبك هكلمها. في حالات بتجيلي تقول لي غصبني اتعرف عليها. لا، ما يخونيش وكمان يقل من احترامي. يخوني يبقى عارف انه بيعمل حاجه غلط واعمل عليه سيركل. جوزي يحكي مع واحده اهو باوروبا لاني واجهت صار بده يطلقني. واجهتي ازاي؟ واجهتي باي طريقه؟ وهو مسافر. انا بقول دايما السفر والبعد بيعمل جفا شديد، وبيخلي في عقل الراجل انه سنجل، وبيخليه عايز علاقه عاطفيه. ما هو الراجل المتجوز ده محتاج واحده ونيس. فما تسيبيش جوزك يسافر، ولو الظروف مضطره تبقي رايحه جايه، وحاولي تضيقي الفرص دي. اللي بيخون ده بيخسر مراته؟ لا، اللي بيخون ما بيخسرش مراته للابد. بس عشان تعرفوا نفسيه الستات، الست على فكره عندها درجه من الصفح، في يعني نسبه كبيره انه بيرجع لو ندمان، بتعلي قيمه الاسره عن نفسها. مجروحه وموجوعه بس قيمه الاسره عاليه. الراجل ده في الاصل راجل كويس ومحترم، وحصلت له زلات في فتره معينه، حصلت له ازمه منتصف العمر، حصل له وضع اداله الخيانه دي. يعني دي اعذار بتخلي احيانا جرح الست يلم شويه فبتقدر تكمل. الست اللي بتاخد قرار الطلاق هي خلاص قررت، الراجل ده ملوش اصلا رصيد عندها وخلاص، يعني اديتك مره واتنين وانت اصلا مالكش رصيد، مش ممثل في حياتي اي اثر. اللي بيوجع الراجل اللي ليه اثر في حياه الست، اللي كان بينهم حب، اللي كان بينهم عشره حلوه. الست دي بتتوجع قوي، خاصه العشره الطويله اللي بعد 20 و30 سنه بتوجع قوي. تمام، عشان كده بنقول الحالات دي لازم تشتغل على نفسها صح. البنات اللي لسه متجوزه واكتشفت الخيانه وهي مخطوبه، ارجوكم الجأوا لاستشاري يقول لك الراجل ده هياخدك في سكه ايه. الزوجات اللي اكتشفوا الخيانه اول وتاني سنه جواز محتاجين تشتغلوا على نفسكم صح، لان مش كل حاجه انا يرجع لي انا لابسه ومتزوقه، مش فاهمه دماغه، مش فاهمه طريقته، مش فاهمه توصلي له ازاي. لازم تشتغلي على نفسك صح، وده بنقوله في جلسات الأنوثة. حصل معايا طيب الإهانة والمعاملة السيئة. لا، الإهانة والمعاملة السيئة ليها طرق في المعاملة بقى. أنا قلت لك لازم تعملي كات. لقيتيه ما يبقاش صوتي عالي وبرد عليه بقول ده بيهني وبيعاملني وحش. ما هو الراجل لو أنت ما بترديش هو مش هيخون، يعني مش هيقل أدبه. يا أستاذة وسام، لا يمكن الزوجة هتقدر ترجع زي الأول. أيوة ماشي يا دكتور خالد، هي مش هتقدر ترجع زي الأول، بس كمان أنا مش عايزاها تعيش مكسورة يعني. بس بنسبة 90 و80% لما بتحس باستحقاقها وبتشوف نفسها لأول مرة وتكتشف قدراتها وتنجح في حاجة، لا على فكرة بترجع إنسانة تانية، مش هي نفس الإنسانة اللي هينفع هو يجرحها تاني. بترجع وبتبقى حد على فكرة واثق في نفسه بدرجة رهيبة. حالات اللي عدت من الأزمة بتبقى فيه تركة بقى، اللي اتخانت مكسورة بعد الخيانة اشتغلت على نفسها ونجحت، وصلت نجحت جواها وبراها واحدة تانية خالص مبهرة لنفسها وللجميع ولجوزها. بس تشتغل صح. انا بقول تشتغل على نفسها صح. الموضوع مش شكل، الموضوع مش زرار انسى، لا الموضوع ليه اتجاهات كتير. فعلا خيانته ليا مع واحده كان بيحبها قبل ما يتجوزني بقاله سنين، خيانه معاها كسرني قوي بعد عشره 15 سنه. طب انا برضو مش فاهمه الخيانه دي كانت قبل وبعد. طبعا ليها حق انها تكسرك سنين طويله، بس مفيش حاجه اسمها كسرتني او اقوى من الاول. في ست تتكسر، مفيش راجل يكسر ست بخيانته، خيانته تكسره هو، تعيبه هو. الست توجعها الخيانه. اوعي تدي رسائل غلط لنفسك. ما يستاهلش حد انه يكسرك. ربنا خلقك معززه مكرمه، ما بتتكسريش. اتكسرت اعرف اقوم ازاي، اقوم اقوى من الاول، اقوم ما اسمعش لحد يكسرني تاني. بس تشتغلي على نفسك صح، تعرفي الطريق اللي تخشي بيه لنفسك. وده اللي بنقوله للحالات في جلسات الخيانه. كسر لا. ايوه انا حسيت فعلا انه ضامني وعارف اني مش ممكن اتشتت اولادي، عشان كده كل مره بيزود الخناقه. جميل، اشتغل بقى على نفسي صح. هو ضامني، حلو قوي.
انا بقى اوريه ان انا ما بضمنش، انا بقى اوريه ان مش انا المضمونه اللي هو متخيلها. اهلا بكل اللي معايا، رهف وافراح وكل الاسامي اللي قدامي، وهدير وايه، هاني خليل، كل الناس اللي معايا، وده ايه، دينا، كلكم منوريني على فكره. خالد بن محمد، كلكم منوريني. اهلا بكل المصريين والاخوه العرب اللي معايا، دايما الحقيقه منوريني، ودايما يعني التواصل بينا في المشاكل ما بيخلصش الحقيقه. يعني من كل الوطن العربي اللي اكتشفته ان الراجل واحد، الراجل عندنا في مصر زي الراجل في السعوديه، زي الراجل بتاع قطر، زي الراجل بتاع لبنان، زي بتاع المغرب، زي على فكره كلهم نفس الدماغ. وكل الستات، وبقول للستات اللي معايا في اللايف، كل الستات بتعاني في الوطن العربي كله للاسف، لان الخيانه بقت سهله، ومعاكي واحده بتخش البيت وانت قاعده جنبه على السرير، فازاي تشتغلي على نفسك؟ دي مهمه قوي. انا عايزه اتخلص من الوجع والالم وافك التعرف، اوريه اني مش مضمون. لا، ابعتيلي هقول لك على جلسات فك التعلق، يعني هظبط معاكي ان شاء الله. ابعتيلي على رسائل التيك توك، اللي عايز يتابعني على التيك توك يبعت لي على الرسائل عشان يشوف الجلسات، وهتفق معايا الدنيا، بنتفق الدنيا بطريقه ازاي على حسب كل بلد. واللي معايا هنا من مصر طبعا الدنيا اسهل كتير. ويعني ان شاء الله، بس انا مش عايزه ارجوكم بقى كل اللي بعت لي رسائل، انا ما رضيتش اقرا الرسائل كلها، انا مش اهمالا مني في الرسائل، كل الرسائل. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. انتليجنس اهلا. فلاور اهلا بيكي. لا، مش عايزه حد يقول لي جالي مرض، ارجوكم، بزعل بزعل بزعل، جالك مرض عشان سبتي نفسك وما اشتغلتيش على نفسك. اهلا اشرف الزين، اهلا بكل الاخوه اللي معايا. ميرال اهلا بيكي. طيب هنتفق، يعني ما انا بقول لك تابعيني وهنشوف ايه طرق التواصل عندك. خلاص. بنتك عندها فوبيا؟ طبعا فوبيا القطط. على فكره انا اول واحده، انا شخصيا عملت العلاج ده مع نفسي، حل فوبيا القطط. تمام، حل فوبيا القطط سهل قوي. اي حاجه تخافي منها، اهم حاجه، وده برافو عليكي، السؤال ده مهم للخيانه، اي حاجه عايزه اعالجها جوايا لازم اخد قرار. عمرك ما هتعرفي تفكي تعلقك او فوبيا من حاجه معينه. ما هي المتعلقه برضو عندها فوبيا الطلاق، زي اللي قالت لي ما انا لو سبته هيروح ويعيش حياته. عشان تفك التعلق لازم يبقى عندك قرار، انا مقرره احل. لو ما عنديش قرار وما عنديش اصرار، لو متخيله، في ناس بتكلمني متخيله ان انا ايه، يعني هعمل لهم عمل او سحر فجوزها يبطل خيانه. ما بتمشيش كده على فكره، هي بتمشي، انا بقول لك انا ماليش دعوه بيه، انا ليه دعوه بيكي؟ انت تعيشي جوده الحياه ازاي، انت تفكي منه ازاي، تفكي التعلق وانت برضو عايشه معاه وبتعملي كل اللي عليكي، وخطوه خطوه بيقرب ويحبك تاني. بس اشتغلي صح، اشتغلي، هي مش سحر ولا شعوذه، هي طرق، وبندخل لعقلك الباطن وبنهدي الطاقه السلبيه، وبنقول لك طرق تفكي بيها التعلق ازاي، بنقول لك نقطه الخلل فين، بقول لك حاجات كتيره الحقيقه من التفاصيل اللي انت بتقوليها. انا ما بي اطلق، بس ابي اعرف انت. طيب جميل، اشتغلي بقى على نفسك صح، اعملي بقى جلسات تعرفي بيها قيمتك صح. اللي مش عايز يعمل جلسات يعرف اكتر، يعني هي الجلسات بس بيبقى معاكي حد متابع دايما، رجله وايده بايدك، خطوه بخطوه. عايزه لوحدك، يعني الفيديوهات مغرقه الدنيا، اللي عايزه حد يساعدها للجلسات تتابعني وتبعت لي على رسائل التيك توك. وانا قلت لكم انا معايا حالات من كل الدول العربيه حتى، وببقى عارفه ايه الدنيا بتمشي ازاي. يعني الخيانه المستمره على الافكار لازم تحرري عقلك الباطن، انتليجنس لازم تحرري عقلك الباطن من كل الافكار اللي دخلت دي، اطلعها بره، وليها طرق عشان طاقتي السلبيه ما تبقاش هي اللي بتمشيني في الدنيا، ابقى عارفه اشوف الدنيا صح، الدنيا بطاقه ايجابيه. تمام. تمام، يبقى ده اللي انا بقوله اهو، الست ما بتتكسرش، الست بتقف قويه اكتر من الاول. احنا بس بندي لعقلنا الباطن رسائل، مش هتفكي تعلقك منه غير بقوه اراده وعزيمه وواخده قرار، غير بانك هتقولي انا عايزه اعيش صح، غير باني هبطل ادور، هو ما بقاش يهمني، انا نفسي اغلى واهم،
انا نفسي عايزه تعيش باقي من عمرك قد ايه؟ هتجري وراه العمر كله تعيطي هو ولا سائل فيكي وبيخون؟ هو ده الكاركتر اللي انت عايزه تعيشي بيه؟ ده كاركتر ما يرضيش حد يعني. اختاري الحياه الصح، قرري لا سيبني منه بقى، اخد من وقته كتير، اشتغل على نفسي صح. ميرسي على الورد وعلى القلوب، ربنا يخليكم. دكتور خالد يا استاذ وسام، هل في ازواج عارفين بخيانه زوجاتهم ومستمروا؟ لا، ايوه في عارفين، ما بيستمروش على طول يا دكتور خالد على فكره. بيحصل طبعا، احيانا بيحصل، يعني انا مش هقول كل التفاصيل، لا طبعا بيمروا. على فكره خيانه الست في المجتمعات الشرقيه صعبه جدا. الراجل لو ما قالش لحد وكتم بيبقى رجوع سهل على فكره، بقول لك لو الزوجه دي ليها رصيد، لو الزوجه دي كويسه. لكن لو الراجل بقى دلدق كلام، الرجوع بيبقى صعب، مش عشان الست، لا عشان اللي حواليه بيبصوا له ان هو مش راجل. احنا مشكلتنا في مجتمعاتنا العربيه، بس الراجل والست زي بعض على فكره، بني ادمين بيغلطوا الاثنين على فكره. يعني من الانسانيه ان هي لو ست كويسه وغلطت غلطه مش كبيره قوي، نديها فرصه تانية عشان ولادها وعشان بيتهم. خراب البيوت سهل، لكن اعمار البيوت هو اللي صعب. بناخد اخر نفس عشان البيت يعمر. بنقول ان ربنا بيقبل التوبه، فمن باب اولى العبد يقبل التوبه، من باب اولى انه لو رجع لك ندمان تقابليه بطاقه حلوه، بس اشتغلي على نفسك عشان الطاقه الحلوه دي. الايه اللي كافلنا ودمروه، مش عارفه ايه اللي كافلنا ودمروه دي، مش فاهماها. ربنا يكرمك دكتور خالد. الحقيقه انا النهارده كنت مبسوطه معاكم في اللايف ده. ان شاء الله ان شاء الله هنعمل، متشكره دكتور خالد ربنا يكرمك. هنعمل لايف تاني ان شاء الله، هيبقى بكره برضو، هنزل لكم الميعاد قبلها، يعني في الغالبيه يبقى ممكن في الميعاد ده. وان شاء الله هيبقى عندنا برضو مواضيع متعلقه بالخيانه. زي ما قلت لكم، اللي حضر معايا النهارده، اللي عايز تشتغل على نفسها صح في جلسات فك التعلق، اللي عايزه تشتغل على نفسها صح في الاستحقاق وان انا اكمل معاه واخليه يشوفني صح، اللي عايزه تشتغل على نفسها صح وما تقدرش تعيط وتندب في حظها، تبعت لي على رسائل التيك توك وهكلم، يعني هتشوف بقى الدنيا هتمشي ازاي حسب كل بلد وكل دنيا. الجلسات موجودة والحلول موجودة، انت اللي بتتأخري دايما عن انك تاخدي موقف صح في حياتك، انت اللي بتتأخري في حق نفسك، عمالة تجري وراه وتعيطي وسايبة نفسك تنهاري شكلا وموضوعا. اللي أهملت في نفسها من فضلكم تهتم جسما وشكلا، ست في أي سن وفي أي عمر. مفيش حاجة اسمها الطلاق هيدمرني. لو أنا ست حلوة على فكرة هو هيخاف إنك حد تاني يتجوزك. خليكي ست شاطرة. بزعل، أنا كنت إنسانة حبوبة وفرفوشة، بقيت ليه مكتئبة وصامتة بعد الإهمال والخيانة؟ لما تشوفي نفسك صح وإنك تستحقي مش هيحصل الكلام ده. ازاي افصل تعلقي باللي يضربني؟ زوج ما اقدرش انفصل، اولاد ذكور مراهق. لا، اللي يضربك ده برضو محتاج طرق معينه، ما توصلوش ان هو يمد ايده عليكي. لو الراجل متعود في بيت اهله وشاب باباه بيعمل كده، لو هو بنقول عليه راجل ايديه طويله، انت ليه في فرامل بتحطيها، ما توصليش الموضوع انه يمد ايده، هو مش هيقوم من النوم يضربك كده، هو بيتلكك في مشكله. يبقى رد فعلك لازم يبقى بطريقه معينه، ما توصلوش، انت عارفه الكيرف اللي هيعمل فيه كده، ده يعني نوع من انواع انفلات الاعصاب، ما وصلوش لانفلات الاعصاب ده. طالما انا مصره، يعني مش مصره، ظروفي هكمل مع الراجل ده وهو بالطريقه دي، لا في طرق بنعملها عشان الراجل ده ستوب في الحته دي، ما يغوطش اكتر من كده ويمد ايده. ده نرجسي بنعمل معاه طرق تخلي زوجته يعني ما يتطاولش عليها. تمام. رحاب، شكرا ليكي. سؤالي، خاين وبينكر اتعامل ازاي؟ خاين وبينكر لازم ينكر خايف منك وخايف من رد الفعل. وانا قلت اللي تواجه تبقى حاجتين، معايا ادله وعارفه بواجه ليه، يعني عارفه رصيدي عنده عشان ما يبجحش فيكي يقولك ده اللي عندي. خلاص، اللي مش عارفه تعمل ايه ما تواجهش، اللي معهاش ادله ما تواجهش، تشتغل على نفسها. خاين وبينكر عايزه تضبطيه متلبس ليه برضو؟ ليه؟ يعني السؤال، خاين وبينكر خايف منك، ده يعني عايز يبطل وخايف، واللي هو كده اهو. اشتغلي على نفسك كده، معنى كده ان انت متعلقه بيه، ما تتعلقيش بيه، ما تساليش عليه، اسالي على جلسات فقه التعلق واشتغلي على نفسك.
انا نفسي ازاي نتقلب حياتنا في العمل لو ضاعت الفرصه والسن بقى لا يسمح بالعمل. في حاجات كتيرة تقدري تشتغليها على فكرة، في حاجات كتيرة تقدري تعمليها من البيت. هي الدماغ والأفكار هي اللي بتفرق واحدة عن التانية. واحدة أفكارها قوية ومتجددة وشغالة على نفسها، واحدة لأ. ده في سيدات بيعملوا أكلات في البيوت، في سيدات بتشتغل مع الناس اللي هي في الإعلانات الأونلاين بس بتقعد تتابع وترد. يعني حاليا الموضوع إن أنا أنجح في حاجة بقت سهلة، بقت سهلة يا ستي. اعملي حاجات، لو يعني شوفي انت شاطرة في ايه انجحي، انجحي. مش لازم عائد مادي بس انجحي. حسي بذاتك انت عشان تعرفي تحسي بقيمتك واستحقاقك. مش طبعا النرجسي ده قصة بقى كبيرة، ده هنعمل عليها رد. يعني ارد عليه كيف؟ تردي عليه كيف يعني ايه؟ مش فاهمة ان هو دي رسالة بيضرب ويخون. تردي عليه بطرق كتيرة، تردي عليه يعني ما توصليش ردك انه يبقى هو يعتقد انك بتهنيه، لان في الغالب ممكن يبقى نرجسي ده. فما تستفزهوش بالاخر يعني حاضر، طيب اعلق لك، حاضر، طيب ثواني، حاضر. هو انت ما ترديش خلاص بقى، صمت، اسكتي شويه، صمتك هيستفزه، ردي كلمه صغيره. انت عارفه جوزك، يعني انا ما اقدرش اقول لك كده، مش عارفه طبيعته، اما لو حكيتي اكتر انا ممكن اقول لك. خاني واعترف واعتذر بعد ما اكتشفت. جميل يا جواهر، خانك واعترف واعتذر، حلو جدا. وبعدين بيقول لي عجوز. يعني ايه عجوز؟ مين العجوز؟ هي العجوزه يعني ولا مين؟ جواهر بنت احمد انا مش فاهمه سؤالك. مين اللي عجوز؟ طب خانك واعتذر، كل شويه بقى بتفكريه، كل شويه بتعديه، كل شويه بتفتحي الموضوع، كل شويه بتندميه. خسرنا كل حاجه لو بتعملي كده. العتاب يفتئ القلب، يعني هو جرحك وكسر القلب. العتاب بقى يفتئ القلب ويقطع العلاقات وتبقى عامله زي القماشه المهترئه. المهترئه دي يعني اللي هي تاكل، عندنا في مصر بنقول كده، معرفش العرب بيقولوا عليها، اللي هي منها فيها اتقطعت بقت عامله زي الشاشه. ده كتر العتاب واللوم، وانت عملت فيا، وعايزه منه يعيط تاني وينزل على الارض ويبوس في ايدي ورجلي يقول لي حقك عليا. بتخسروا الحياه تماما لانكم ماشيين في سكه غلط. انا شاكه في جوزي وما عنديش دليل وخايفه اتجسس عليه. ارجوكي اللي شاكه في جوزها تابعي من بعيد لبعيد، بس ربنا على فكره اجلا او عاجلا هيبين لك. الست بتحس بجوزها جدا، في علامات كده هتبين لك، لو حسيتيها ربنا هيكشف لك، ما تقلقيش هيكشف لك، بس اشتغلي على نفسك. لو انت بقى كده اشتغلي على نفسك، اديله رسائل من بعيد لبعيد. فلانه صاحبتي اسكت لقيت كذا كذا، ومراته قررت تطلق، وقعدنا قالت لا يمكن بعد الخيانه، وانا كمان دماغي زيها، ده انا لو حسيت كده انا ممكن ما ارجعش تاني. ابعتي له رسائل كده قبل ما تتجسسي. خانك وبيقول لك بحبها واعمل ايه؟ عندي منه اولاد وصعب اتطلق. ولا حاجه، قولي له خلاص بتحبها خليك معاها وانساني، انا موجوده في الحياه دي عشان ولادي لغايه لما اقرر واعرف انا هعمل ايه. بس انا كزوجه اعملي كل اللي عليكي في البيت، واهتمي بنفسك قوي، وانجحي قوي، وبشكلك قوي، ويجي يلاقي ضحكتك مجلجله في البيت وانتي ما بتتعامليش معاه. تمام؟ اللي مش مقدر ان احنا نعمة في حياته نسحب نفسنا منه، حتى واحنا موجودين معاه نسحب خالص. على فكرة هو طول ما عارف انك راضية وقاعدة معاه هيعمل ما بداله. لا انا قاعدة معاك بس مش بالرضا، قاعدة معاك بعمل اللي عليا كله، لكن قلبي ومشاعري وحبي مش هتاخدني انا وهي، يا انا يا هي. ما هو ربنا بيكشف بدون تجسس حقيقي، وانا دايما بقولها للحالات لان ربنا ما بيحبش عبده الغافل. ربنا يخليك يا جواهر. ما هو بصي، هو زي ما بقول الرجاله في الوطن العربي كلهم، الستات في الوطن العربي حقيقي، المصريه زي الجزائريه زي التونسيه زي العربيه زي الخليجيه، كلنا ربنا خلقنا كستات بنستعمل نفس الطريقه، ما بتنسيش وبتتوجعي وعلى طول عتاب. فالموضوع يعني الموضوع محتاج ربنا يخليك يا جواهر. انا كمان بحبك قوي، بحب كل ست، وبحب اكون جنب كل ست حقيقي حاسه انها مش قادره تقف على رجليها وبظهرها، وبقول لها ربنا خلقك قويه، اللي تتحمل الام الولاده، اللي تتحمل تربيه الاطفال والسهر وعدم النوم، الاجهاد العصبي الشديد، وتقومي تعملي كل حاجه لو عندك ولاد تانيين. دي ست تستحمل كل حاجه في الدنيا، محدش يكسرها، محدش يكسرك. هتعدي الازمه وهتنجحي، وانتي ست الكل دايما، وردة البيت، احلى حاجه في البيت.
اوعي تسمحي لحد انه يكسر. الراجل بقى المحترم، السيدات اللي معايا، الراجل المحترم اللي ما بيخونش، يعني شكرا على كل الكومنتات الجميله اللي جات لي، تسلموا لي، ذوقكم الناس الحلوه اللي بتشوف الناس كلها حلوه. السيدات بقى اللي حاسين انهم لا يحقوا، لا انتوا تستحقوا كل حاجه حلوه. ارجوكم قدروا نفسكم صح، ارجوكم. انتوا حاجه جميله، ربنا خلقكم في الدنيا عشان انتوا حاجه جميله. لو ربنا ابتلاكي بهذا الابتلاء عشان عايز يطلع منك النسخه الحلوه، عايز يقولك انت شاطره بس مش واخده بالك من نفسك، اتغيري. عايز يقولك ماسكه في غيري ليه؟ التعلق بالله وحده. متعلقه ببني ادم ليه؟ هو مش هيساعدك، ربنا اللي هيساعدك. مين قالك ان حبه ده هو الامان؟ حب ربنا بس هو الامان، ولا حتى حب ولادك. مفيش حد، احنا ماسكين في ربنا، كل الباقي ده رزق. حب الزوج رزق يروح ويجي، حب الولاد رزق وكرم من ربنا، ربنا يبارك فيهم معانا النهارده بكره في بيوتهم مع اللي بيحبوهم. يعني الثابت معايا في كل مراحل حياتي ربنا اللي خلقني، هو ده الحب اللي بجد، هو ده الطمأنينة اللي بجد. لما هتفهمي ده هتشتغلي على نفسك صح. اللي شايله كل المسؤوليه، لازم ما تشيليش المسؤوليه قوي وتفهمي انت شايله ايه، ولازم تحسسي انك انثى وان في حاجات ما تقدريش تعمليها ولازم هو يجي يعملها وتسيبيها له لما يجي. اللي بيقول لك كلام قاسي عشان اكثرك انت قويه، يبقى انت وصلتي له ان انت قويه الشخصيه قوي، في خلل هنا في العلاقه. يعني انصحك لو تقدري تعملي جلسه، انت في مشكله بينكم، لما تشتغلي على النقطه دي انت اديتي له اشارات ان انت شخصيه قويه. الانثى اللي هنا هو مش واصله له، انت ما عرفتيش تطلعي الانثى اللي جواكي. جوزي مش بيخرجني خالص، بقالي 10 سنين متجوزه واهلي في بلد تاني، تعبت نفسيا، مفيش جديد في حياتي. يعني ايه ما بيخرجكيش خالص؟ ولا معاه ولا لوحدك؟ لا، يعني لازم تقعدي تتكلمي معاه. الانثى هتعرف تتحايل على الموضوع ده، تحايلي عليه باي طريقه. اكيد ليه ثغره جوزك، هاتيها بالانوثه مش بالجبر مش بالزعيق. من جوايا ما لازم طبعا. انت شفتي خلاص، عمرك ما هتطمني يا ام فريده، عمرك ما هتطمني. انت شفتي خلاص، هتطمني. الرعب دخلك، الخوف دخلك. لما هنطلع ده، لما هنقولك انك تستحقي، لما هنقولك شوفي نفسك بمنظور تاني عشان هو يفوق من اللي هو بيعمله، القصة دي كلها هتروح. دي في جلسات فك تعلق وجلسات علاج ما بعد الخيانة. راجل متجوز على علاقة بواحدة 5 سنوات، هل ده حب أو نزوة؟ لا، استمرارية العلاقة مع واحدة بس بيدخل فيها بقى حاجات كتير، يعني مش حب، ما اقدرش اقول حب، ومفيش حاجة اسمها نزوة، في حاجة اسمها غلطة. نزوة دي احنا طلعناها، مفيش نزوة. في واحد اتعلق بواحدة دخلت مشاعر، اكيد 5 سنين ده كتير قوي، في بينهم مشاعر، لكن في كمان تعود، لكن في كمان يعني في درجات من الموضوع. يعني ما اعرفش اجاوبها في جمله كده، لما اعرف طبيعه علاقته بيكي ايه وطبيعه علاقته بيها